لكم في هاد لا فيديو غنحاول نوريكم طريقة جد سهلة اللي ربح الفلوس بطريقة جد سهلة بزاف، وتبعوا معايا المراحل. الوغ هنا كنمشيو باش نسجلوا في لو سيت. طريقة سهلة جدا جدا، حاولوا تتبعوا معايا غير المراحل. الوغ كتمشي هنايا نيشان النافيغاتور جوجل، هنا في لا ريشيرش تتقلب على كاش بيب. فوالا كنقلبوا عليها اوتوماتيكمون تيخرج لنا لو بروميي ليان، لو بروميي سيت اللي كاين عندنا cashpub.ma. دونك كنكليكيو عليه. الوغ الا لاحظتوا هنا كيقول لك غاني 1000 درهم فاسيلمون اون فيزيونون دي بوبليسيتي. الوغ هنا المضمون سي كو ملي غتسجل في هذا لو سيت طريقه سهله انك غتبقى تشوف ملي غادي دير لانسكريبسيون، انك غتبقى تشوف دي فيديو اللي فيهم دي دوري دو طون لي ديتيرميني تشوفهم، يعني تشوف لي فيديو بالترتيب. الوغ هذوك لي فيديو و لو مومون فين كتشوف لي فيديو انا غادي نوريك طريقه كتكليكي. الوغ هنا كيتحسبوا لك دي بوين. شنو هما الشروط اللي هنا انه خصك توصل، يعني كومون سا مارش. خصك توصل 50,000 نقطه. فوالا دونك هنا كيكون عندك تيقول لك هناك دي بوبليسيتي كومون سا مارش. هلا كيشرحوا لك دونك خصك تشوف تو فيزيون دي بوبليسيتي. الوغ هنا عندنا نشوفوا الاشارات تباريني دي زامي. فوالا ملي كتوصل واحد العدد ديال 50,000 نقطه كتربح 1000 درهم، وهذيك يعني تيصيفطوا لك. دونك هنا في الانسكريبسيون خصك تحاول انك ترجع، خصك تحاول انك تدخل لو نو برينو ديالك ولي دوني ديالك كوريكت، كلهم يكونوا تجيو لك انت خاصين. الوغ نرجعوا للموني. دونك هادوك التشراطي اللي على اليسار كتكليكي هنا في الموني. الوغ هنا باش تدخل باش تعرف اشنو كاين هنا لي ريبريك اللي عندنا كاملين. عندنا في الاول لاكوي، عندنا كومون سا مارش اللي شرحوا لنا بها الطريقه كيفاش كتخدم في كاش بوب. الوغ لي غانيون غادي تشوفهم لان كاين دي زيكزامبل دو غانيون اللي دايرين دي فيديو دي ديفيزيون، يعني الناس اللي فايتها ربحات اللي وصلت ل 50 نقطه. عندنا هنا سو كونيكتي اي سانسكرير. سو كونيكتي اللي بالاحمر دونك اوتوماتيكمون الا كان عندك ان كونت معاهم راه اوتوماتيكمون تدخل كاش. ملي تدخل من النافيغاتور اوتوماتيكمون باش تشوف لو كونت ديالك شحال وصلتي لو نومبر باش تبدا تفيزيوني لي فيديو. الوغ عندنا لانسكريبسيون من موراها بالنسبه اللي باقي ما تسجلش، وعندنا لي كونديسيون جينيرال، لي مونسيون ليغال، لي فاك اي لا لونغ دو كومونيكاسيون مع هاد لابليكاسيون هادي مع لو سيت. الوغ هنا بالنسبه للجداد يعني اول حاجه غادي تمشي لانسكريبسيون. لانسكريبسيون سهله كتوريك عليها اوتوماتيكمون تيطلع لك هاد لو موني. هاد الموني شنو فيه بالنسبه لو سكس؟ عندك هنايا اوم ولا فام، شوف على حساب. دونك لو نو يعني باين، دونك برينون، لاج، البروفيسيون ديالك واش بروفيسيون سالاري، ايتيديون، فوالا كوميرسون، بروفيسيون ليبرال بلوتو، على حساب شنو كدير في حياتك. غادي دير الايميل ديالك اللي هو عندك بروفيسيونيل اللي كتخدم به، وكدير ان مود باس ماشي ديال الايميل. بغيتي دير المود باس ديال الايميل ديالك كديرو، ولا تدير ان مود باس ديال ان ايميل اللي هو سكوندير، فهمتي؟ تدير ديال هاد لو سيت. الوغ هنا لو كود دو باريناج اللي هو اللي خصكم تركزوا معايا فيه بزاف. الكود باريناج اللي غنعطيكم ان كود باريناج قيدوه في الاخر اللي هو باش تدخل. الوغ في الاخر كتجي كتكوشي هناك في هاد البلاصه جو نو سوي با ان روبو. بالنسبه لهاد لا كونفيرماسيون كنجيو كنكوشيو هنا اوتوماتيكمون باش تبين لو سيت انه مستعمل عادي ماشي روبو. الوغ هنا هذا في الاخر انا ملي كدير جو سوي با روبو كدير جو مانسكري اوتوماتيكمون. ملي كدير لانسكريبسيون كتدوز اوتوماتيكمون لا باج. هنا بالنسبه لي هنا انا وريتكم لا ميثود ديال لانسكريبسيون. دونك هذه لا ميثود ديال لانسكريبسيون سهله بالنسبه لي. انا ديجا عندي ان كونت، انا جو في سو كونيكتي ديجا هنايا. دونك باش نشرح لك كيفاش كتخدم سو كونيكتي كندخل اوتوماتيكمون لا باج ديالي لاحظتوا هنا لايك نوتر باج فيسبوك تاخذ 10 بوين دوري 5 سكوند. يعني هنا في هاد لاباج هادي الا شفتي كيطلعوا ليا دي فيديو، تيطلعوا لي دي بيبليسيتي. هاد لي بيبليسيتي كتشوفهم كل بيبليسيتي بدي بوين، يعني كتبقى تشوف دي بوين دي بوين. فوالا كل بيبليسيتي كتكليكي عليها. مثلا الا دخلنا لهاد لا فيديو هادي اوتوماتيكمون غادي نفيزيونيها انا. فوالا كتكليكي هنا. فوالا كنت قريب بزاف من الوالد ديالي، كان الله يرحمه تيضرب حساب كلشي. ملي كتكليكي داكشي على هاد علاش لا غير ب فيديو 60 درهم في العام كتفيزيونيها. كان حاجه مقيد في مهمه لاسيرونس رحمة بريد بنك اننا باش يضمن مصاريف العزو.
انك قيدني تشوف انك يطلعوا كمستفيد. لك اليوم في جوست 3 ديال الصباح الدم دونك والامانه تجي امانته. تدواور هنا هادي كليكي ايسي خديت لاكارت كليكي ناسيونال عليها. ديالي وشهاده الدفن. مشيت للبريد بونك اللي عطاوني مليون سنتيم في البلاصه. الوغ هادي كليكي ايسي كتعاود تبان لك حتى في لا فان فيديو كتعاود تكليكي عليها. دونك ملي كتشوف كتفيزيوني لا فيديو كليكي ايسي الاولى او كليكي ايسي ثانيه. دونك هذيك لي دو كليك اللي كدير يعني في الديبي وفي لا فان الفيديو جو سي با كتبقى يعني انك كتبقى كتشوف الفيديو لان المده ديالو ماشي طويله ولكن كتشوف لا فيديو وتيبان لك فين غتكليكي. الوغ كتكليكي لا كليك الاولى لا كليك الثانيه اوتوماتيكمون تعطيك 10 بوين باش كدوز لك في لو كونت. الوغ بالنسبه للموني الموني هو هذا واضح. دونك هذه بالنسبه لاباج الموني واضح هنا عندك لا بيبليسيتي الا بغيتي تدخل لا بيبليسيتي اللي كتكون طالعه عندك ها هي الا شفتوها. الوغ هادو كلهم انا عندي دي بوين غادي ندخل نكليكي عليهم غنتفرج فيهم وغناخذ هاد لي بوين كاملين. وهاد لي بوين كتاخذهم شاك جور. دونك كل نهار كيطلعوا لك هاد لي زافيش بيبليسيتير تدخل هاد لي زافيش بيبليسيتير تقرا لا فيديو. وما تنساوش ان لا فيديو خصها تفيزيونها كامله يعني على حسب لا ديوري ديالها. هذا 5 سكوند مثلا هاد الفيديو 43 سكوند هاد لا فيديو 196 سكوند. الوغ هنا هادو كندخل كنفيزيونيهم كاملين. وما تنساش ان في لا ليكتور ديال الفيديو في لا ليكتور ديال الفيديو انك كتكليكي دو فوا كليكي ايسي فيما كتعطى كليكي ايسي كتكليكي فوق هذاك لوندروا كتوطى على هذاك لوندروا. الوغ نرجعوا هنا للموني باش نشرح لك بالنسبه لا بيبليسيتي. بالنسبه للباريناج هنا الباريناج هذا هو الكود مهم حيت غتبغيو في الانسكريبسيون. هاد الكود عقلوا عليه مزيان 208 880 840. هاد 208 840 208 840 غادي تبغيو في الانسكريبسيون اللي قلت لكم قبيله لان في الانسكريبسيون كيطلبوا لك في الاخر عندك لو سيكس دونك لو نون برينون الوغ بروفيسيون. وعندك بالنسبه للجيميل ديالك كدير ان مود باس وفي الاخر تيجي لو كود باريناج. لو كود باريناج عقلوا على هذا لو كود باريناج اللي هو هذا 208 840 باش تكتبوا. عاد كدير جو سوي با ان روبو وكدير انسكرير كتعاود ترجع. عندنا بالنسبه لهنا باش كنعرف بانني شحال جمعت بالنسبه لو كونت ديالي. دونك شحال جمعت ديال لي بوين مثلا هنا بالنسبه لي هاد لي فيديو باقي ما شفتهمش ما كملتهمش. دونك ملي كنشوفهم كيجمعوا لي بوين. بالنسبه لي نومبر دي زامي باريني باقي يلا غادي يعني غادي نباريني اصدقاء اخرين. دونك بالنسبه لهنا الباريناج كتدخل هذا هو لو كود كيف ما قلت لك. هنا عندنا البايمون باقي البايمون فوالا هنا كيشرح لك انك خاصك توصل 50,000 نقطه وتتوصلك يعني كتوصل 50,000 نقطه. وبالنسبه للمعلومات ديالك هما كيصيفطوا لك كتاخذ 1000 درهم في كاش بلس. انا جو لافي ديجا بري. الوغ هنا بالنسبه كونفيرتير مي بوين دونك هنايا كتوصل هنا ملي كتوصل 50,000 نقطه كدير كونفيرتير مي بوين هما تيتواصلوا معك. كترجع هنا هادو لي زيكزامبل دي فيديو ديال الناس اللي فايتين رابحين. دونك الا بغيتي تشوفوا هادشي كاين ديجا في لو سيت. بالنسبه كيكونوا دي طومبولا فوالا الا شفتي كاين دي طومبولا هنا وكيكون بالنسبه لهذا فائز. دونك كيكونوا دي طومبولا اللي هما يعني دي فوا كيعزلوا دي جون تيراج دو سورت باش يستافدوا. بالنسبه لي غانيون ها هما كتدخل المني غانيون كتلقى الناس اللي ربحات فوالا هما دي فيديو كي اون غاني داكوغ. الوغ نرجعوا لمون كونت يعني بون كونت هنا باش تعرف شنو عندك. هذا ديجا شرحناه. دونك كونديسيون جينيرال تيشرحوا لك على ليوتيليزاسيون شنو هما الشروط لي مونسيون ليغال كذلك بالنسبه للتعاملات وبالنسبه لو سيت وشنو هما لي مونسيون ليغال ديال هاد لابليكاسيون هاد لو سيت. دونك بقات لينا لا كومونيكاسيون ديال افيك لابليكاسيون اللي هضرنا عليها قبيله هي فرونسي. دونك الموني ساهل وبسيط عقلتو مزيان من الديبار. الوغ تفيزيوني لي فيديو يعني الانسكريبسيون سهله وكتفيزيوني لي فيديو. بالنسبه للكود باريناج عقلوا عليه ونعاود دوك هو 208 840 داكوغ 208 840. هذه الطريقه سهله. دونك هنا هنا باش ندخل انا ملي كدير الانسكريبسيون نعاود لك من جديد باش نعاود نذكر انه كتدخل البيبيسيتي وهادو اللي طالع لك. دونك هاد الاشارات اللي طالع لك كتكليكي عليه وكتشوف لا فيديو داكوغ كتشوف الفيديو كامله وفينالمون كتكليكي دو فوا في لا فيديو كتحسب لك لو نومبر. من بعدها ملي كتكري دونك كيقول عندك ان باريناج كتاخذ هاد لو كود وكتقدر تعطيه لي دي زامي اخرين حتى هما تيحلوا دي كونت وتتكبر عندك لو ريزو ومنها تيتزادوك دي بوين اكثر باش توصل 50,000 بوين. 50,000 بوين سا ايغال 1000 درهم داكوغ. هذه هي لابليكاسيون سهله. دونك طريقه سهله يعني لربح الفلوس ولكن خصها المواظبه عليها.
هادشي اللي تيبان لي بالنسبه لطريقه الربح راه سهله جدا. كيبان لي شرحت لكم الابليكاسيون مزيان، وما تنساوش الكود باريناج. وكان شي حاجه في لو سيت سو تيتر دونك قولوها لي لتحت في لي كومونتير واش تو راجوت دي انفورماسيون. كاين دوطخ ابليكاسيون غادي نديرهم باغ لا سويت. دونك هذه لا بروميير. كاين دوطخ ابليكاسيون اللي اكتشفتهم واني خدام بهم سون يعني رونطابل وترجعوا لنا. دونك اللي بغى يتبع هاد لي فيديو غادي يكونوا دوطخ فيديو باغ لا سويت. يلا نشكركم على متابعه الفيديو، والفيديو الجاي ان شاء الله غادي نوضح لك فيهم دي زابليكاسيون اخرين اللي حتى هما كتربح بهم دي لارجون. مي هذه طريقه فعاله وفرحوا بها الناس بزاف، نتمنى ديرها الا بغيت تستافد. شكرا، يلا الفيديو قادم ان شاء الله.